Coucou, صباح النور البنات، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير. في هاد la vidéo رانا في Lidl، donc كاين حميزات شابين وكاين جديد. Donc اختي ما عليك تديري هذاك ال like، ما غاديش يدي منك وقت، و partagez la vidéo. ان شاء الله غادي يعجبكم هاد la vidéo. Alors ما نطولش انا عليكم، خليكم مع la vidéo. شوفوا دائما كاين جديد. ليدل جايب هاد الخدامة يجوا هكا، كاين في هاد la couleur وكاين هكا من les couleurs، فيهم هكا في الفيها عندهم 2,99 €. كاين هاد ال hachoir تاع la viande électrique كيما كتشوفوا، هاي كيما هكا ونديرينها 35,99. كاين هاد les batteurs، شوفوا كاين في ال gris وكاين هكا violet وكاين في la couleur، هم دايرينهم 16,99 €، وفيهم les fouets وفيهم هادو deux accessoires. Même يعجنكم حتى يعجن، c'est bien، c'est pratique. Voilà، نطلعكم les échantillons. Les appareils de gaufres ها هما يجو كيما هكا، يعطيكم la forme تاع القلب، forme de cœur. تجي فيها الخيط فيه 1 mètre، encore دايرينها 19,99. كاين هذا ال mixeur، شوفوا فيه هذا اللوغو تاعه، وفي هذا وفي هاد les accessoires تاع ال fouet وفي اللي تطحن. Voilà، 3 en un راهم دايرينه 19,99. فيهم les couleurs، كاين في ال blanc، كاين en noir، كاين في هذيك la couleur. هاد ال série تاع ال cuillères franchement top، la qualité تاعهم ça se voit بلي شاد. Voilà، acier inoxydable، فيهم 30 pièces، راهم دايرينهم 19,99. كاين هاد la poêle جاية vraiment كبيرة بزاف، فيها 32 سنتيمتر، شغل جاية كيما الطاجين نديرو فيه المطلوع. Alors تقدروا ديرو فيها طيبوا فيها المطلوع. هادي en fonte، voilà، راهم دايرينها 17,99. تجي هكا كبيرة وشابه ثقيله، ال qualité تاعها franchement top. تمشيكم على l'induction، عندكم la plaque chauffante induction. جايبين هاد les sacs هادو، راهم حاليين en fait، يجو كيما هكا دايرين pliables. Sac à dos يجي هكا، voilà، ترفدي comme une trousse، دايرين 4,99. فيه في ال bleu، فيه en noir، voilà، même en gris. كاين même genre هاد ال sac يجي كيما كاين هذا sac à dos وهذا يجي un sac pliable. Voilà، شغل كتبتيه شغل كي لابدا une trousse. كاين هاد ال passoire كي تحطي على l'évier كي تكون تغسلي في ال potager، يجي هكا. شوفوا ليدين تاعها هادو extensibles، نحلو. Voilà، يجي كيما هكا تغسلي la salade، voilà، c'est vraiment pratique. شغل تحطي السلطة تاعك وتغسلي وكلشي يهود في lavabo. راهم vraiment solides، ان شاء الله c'est de la bonne qualité. دايرينهم 6,99 €. Voilà، passoire. كاين هاد l'appareil فوق مسيو، دايرينها دايرينهم دايرينها 19,99 €. En fait فيها 3 pièces، croque-monsieur وفيها تاع les gaufres وفيها حتى شغل طيبي الطريق تاعك ولا la viande. Voilà، 3 euros، encore دايرينها la promo. انا جايبين هاد les ventilateurs نحطو في الارض، كاين في ال blanc وكاين في ال noir، راهم دايرينهم 17,99 €. وهنا تحتهم راهم حاطين هاد les mini rafraîchisseurs، يجو هكا، شوفوا غير صغيرة شغل portatif. En plus راهم دايرينها la promo، دايرينها moins 25%، راهم دايرينها كانت 20 euros، donc هما دايرينها 14,99. تجي هكا وتديها معاك، c'est portatif، تديها معاك وين ما تروحي، c'est pratique. Donc على حساب ما فهمت، parce que شوية مقلقة، تحطو هنا تعمروا هاد هنا ال truc هنا بال glaçons ومن بعد ديروها marche، alors عليها تعطيكم هذيك البرود. Voilà، وراهم حاطين هاد les valises يجو كيما هكا، هادو valises اللي يدخلوا في ال cabinet. Voilà. وراهم en plus extensibles، نحلو وتكبر. كاينه في ال noir وكاينه في هاد la couleur، راهم دايرين 39 80. Le poids ترفد لكم 3 كيلو 200. Voilà، نحل هكا ما فيها la sécurité. جايبين هاد ال ventilateur تاع ال plafond هنا، فيها تاع bien sûr تشعل الضوء وفيها ال ventilateur، شغل هاد ancien modèle تاع بكري، شغل راهم عاودوا ولاو راهم دايرينهم 39 99. donc جايبين هاد ال friteuse جاية هكا، شوفوا c'est vraiment pratique، فيها 3 étages. Voilà، تمشى كيما هكا شغل غير بالهواء الحامي. Voilà، هذه كي تبغي ديري les fruits تغديهم les fruits secs، شغل تيبسوهم. وكاينه كيما هكا، شوفوا ديروا ال rôti، mijoter، réchauffer، تكراتيني، griller هذا ال poulet، ندير لكم نطيب لكم les gâteaux. شوفوا griller كيما monsieur cro، franchement top هاد la machine. شوفوا واش فيها les pièces كاع اللي فيها، تجي كيما هكا. En plus نديرها la promo، دايرها moins 20%، كانت 100 اورو، راهم دايرينها 79 99. نجيب لها mini ventilateur، تجي كيما هكا صغيره. Voilà، كاينه في ال noir، كاينه في en gris، راهم دايرينها en plus la promo moins 25%، كانت 39 99، راهم دايرينها 29 99، وراهم حاطين quantité كبيرة اللي تبغي تجددي. Voilà، j'espère que هاد la vidéo عجبكم البنات. Donc انا نخليكم في فيديو جديد ان شاء الله، ودعموا اختكم. Donc نقولكم à la prochaine، السلام عليكم.